تقول لي التجاره، واخر مرة شي غتقول لي التجاره، نقول لك علاش، لان دبري لي في المول. Oui، وغنقول لك علاش انت غتدبري ليا في مونتي. انت كيفاش ما بقيتيش كتاجر؟ هذا راه اتهام صريح هذا. ايه، قبل ما نكملوا الفيديو ما تنساش خلي معاك like دابا دابا دابا، دير معاك like. ايه، ندوزو نكملوا، مشينا. مازال مرة مرة الشيطان تيغلبك، مازال يعني مازال كتسقرقب كما تنقولوا. انا نقول لك واحد القضيه، دابا انايا دخلت سوق راسي. علاش؟ دابا انايا عام وشي حاجة اللي انا في السيفي مبوم بها في السيفي. مبوم بها في السيفي. لانني انا الحبس ديك 5 سنين اللي ضربت طلعت لي في راسي. 5 سنين؟ اه، واخا انا دارنا تيجيبوا لي فلوس وكل شيء. نسولك بصراحه، 5 سنين رباتك ولا ردعاتك؟ هي بالنسبة لي ماشي انا مازال عندي الجهد نضرب حتى 5 و10 11. دابا هذا زعما راه جايبينو باش ينصح الناس، فهمتي؟ زعما راه دوزت الحبس، دوزت العذاب، خصك تما. ها هو قالك مازال فيا اللي يضرب 5 ويضرب 10. علاش؟ لانني تقولبت في هذا المونتير انا. علاش بعت قرقوبي؟ علاش؟ باش نعيش مع ولاد حرية، ولاد اكدا، ولاد كدا. دابا انت بعتي مخدرات باش تعيش مع ناس. انت عندك طوموبيل BM ومرسيدس، انا ديك. هذه هي الفكرة اللي كتخرج على بنادم، هي انا بغيت نعيش بحال هذاك اللي عايش في حي الرياض، عنده طوموبيله مرسيدس. شنو غندير؟ غنبيع المخدرات. غتبيع المخدرات ما غتعيش داكشي اللي كيعيشو هو، غتمشي تعيش داكشي اللي كيعيش هذا اللي كيعاود هادشي هذا. l'essence. بلاتي. ديك l'essence. كان بامكانك انك دير هادشي بلا ما تبيع ما المخدرات. عرفتش، انا كنت عارف كنت جمعت الفلوس ندير دار. كان بامكانك دير هادشي بلا ما تبيع المخدرات. كيفاش كان غيدير لها؟ غيقتل؟ دابا باقي كتستعمل القرقوبي؟ هي صافي، فاهم الله، والعواشر دابا هي، وتنطلب من الناس. ما بقيتيش كتاجر؟ لا لا لا، صافي، بعت من كل شيء اختي. وثاني حاجه، اول واحد تيقول لي التجاره، واخر مرة شي غتقول لي التجاره، نقول لك علاش، لان دبري لي في المول. Oui، وغنقول لك علاش انت غتدبري ليا في مونتي. انت كيفاش ما بقيتيش كتاجر؟ هذا راه اتهام صريح هذا. مونتيف. اطلق، اجي اطلق، دبر لي في اطلق. المونتيف. انت مباشرة. واخا مباشره، واحد اخر غادي معاه. اصبر، اصبر. خويا، هضر معاه، هضر معاه. اصبر، انا اصبر. العيب. ريح اصاحبي، ريح اصاحبي، خليه اصاحبي نشوفوا شي مسمنات. حبس واحد دقيقة، واش ما عمر شي ما مخلقة ما والو، ريح انت بعد الجمال. وليا. وهي ولية، انا شوف ولية. اسمع. ولكن علاش تقول لي؟ ريح، انت مالك اصاحبي؟ انت مني ليا، سير اصاحبي. انا اصبر، خليني نكمل معاه، خليني نكمل معاه. دابا حبس دابا انا وياه، انت مالك؟ الله يهديك. كل عندنا في حيد، انا غنكمل انا معاه. انت مالك دابا؟ حيد، خليها هي دابا تهضر. حيد حيد حيد. ما تجي مشكل. اولا دابا حبس. سير مخلص. سير مخلص، حيد حيد حيد، قاد براسي حيد، سير سمع. حبس، خليك. ما تشدوش العيالات بحال هكا. انا يا شوف وعيد صوتك. انفعال. كاينة، اسمعي كاينة. لي، انفعال. انت لا كنتي ولد تقدم، حنا راه انا انا ولد مابيله. انا راه ما قطعتش وقلت ليه ما ولد تقطعش. مابيلة. ما عمرك تشد مرة بحال هكا، حيت المراة خصك تحترمها. خشي. تقدرها. خشي. انا فهمتيني؟ سولتك واش باقي كتاجر. قدرت صيفطك للحبس وقدرها، فهمتي؟ عادي جدا. هذه غتسولني ما تنديرش، مش غدير ليا عرفتي وغادي علاش؟ تقلب طبلة. عرفتي علاش؟ علاش؟ الحمد لله ما قلبتهاش. قول والله. عرفتي علاش؟ حيت هاد الوقيته انا ما تنبيعش، ياك؟ انا راه غير سولتك، غير سولتك. اسمع، نكمل لك دابا وما الهضرة. تبقاش تهز عليا يدك غير بشويه. يلا، يلا يلا، تكلم مع راسك. يلا، حيت شوف، دابا انا ملي عاد تهضر بلا معاك ما خاوتش انا. ملي تهضر معاك مرأة، انا جيتك، واحد انا جيتك وافق ولا مرة. الهضرة انت بزاف، تا غير تصنت تصنت. OK. ملي تهضر معاك مراة احترمها كمراه، انت انا اللي درتي بحال هكا ما خلعتينيش. تكلم، الله يرضي على ولدي انا. زعما راه ما خلعتينيش، حنا راه دوزنا حقنا في هادشي هذا وهاد القباحه وهادشي هذا، راه عادي جدا. راه ما ديرش لي زعما هكا راه غتخلعني. قلت لك واش التاجر او تقدر الشيطان يغرك. أو ما خليتيش. خصك ما تكونش منفعل، خصك انا تكون انفعلت. منفعل. عرفتي علاش؟ لان الدراري دابا شنو تيوقع عليهم؟ اش كيوقع لهم؟ بنادم تيدخل سوق راسو، شي يجي واحد ما ليه حتى حاجه، تيشدو بالقرقوبي، تيخلع عليك بلان، شي تمشي تضرب 3 سنين ديال الحبس وانت ما داير والو. التجربة قلت لك التجربة انفعل. كتهضر دابا. ساعة ولا بلا ما تقدرين ولا لا، وانتم العيالات بغيتي ديروا فيها انتم. ما العيالات داروا؟ بزاف. بزاف نتوما العيالات، حاقد على العيالات خو. بزاف انتم واخدين الحقوق ديال العيالات، والرجال مساك الله يسامحهم. عندك مشكل مع العيالات؟ ماشي مع، لا، الله يعمر الله. اعتذر بعدا للمشاهد. كيفاش دابا دخل حقوق العيالات مع حقوق الرجال؟ ما فهمتش. والحاجة وحده اللي بقات فيا انا هي ما عطاهاش بشي صريه، شدها غير من هنا. للاسف. سمحوا لي بزاف والله الا انا من اطيب الناس، خوكم مهدي، وسمحوا لي. سمحوا لي الدراري ولا انا بعدا ما سمحش ليه، حيت ما عطاهاش شي صليه الصراحه، كنت باغي فيها شي صليه انا دخلت هذه ما عنديش معاها. بزاف. وهذه راه اسمح لي اختي سامي، راه بوسو لها لا، الراس لا، ديالها. لا، لا. راه اختي اسمح لي مخلص والله لا يريدون فيها. علاش؟ والله يا اخوتي ما بغيت نرجع للحبس وما بغيتكم تشدوا، اقسم بالله العظيم تمشيو للحبس، لان مشيتو للحبس انا نعاود لكم على ها دابا عجبتيني، برافو. نعاود لكم على يلا. الصوبة. وعاود لي دابا. دابا هذا هو ال plan اللي خاص يكون، عاودنا شنو كيوقع في الحبس، هذيك هي التجربة اللي بنادم خاصو يعرفها. نعاود لكم واش دابا الاثنين تفيق الصباح شنو تيعطيو؟ كوميره وزلافه ديال بلبوله، تخيل تفطر بها وما عندكش انت بنك ياك. بالعشيه شنو يعطيك؟ اللوبيا وخبزه. ها شنو غدير بها؟ راه اكله صحية هذه صاحبي، انت كتفطر بالبلبوله. بس ما فخباكش داك خونا ديال المنتخب راه قال لهم راه الشعير، ضرب الشعير، كيعطي المنتخب الشعير، انت كضرب البلبوله وكضرب اللوبيا. عرفتي اللوبيا شحال ديال الفوائد فيها؟ اجي اذا ندمتي. مع الربعه ياك، نقول لك ثلاث شنو غتاكل بالثلاث؟ تفليبه. اخبارك؟ ها؟ جاتني فيها. راه بزاف ديال الحوايج، راه سيمانه نعاود لكم. تخيل الحوت كوارا تيعطيه لكم بالخميس والعدس ياك، وتخيل الحوت. البلبوله، اللوبيا، الحوت كواري، بخير اصاحبي. نمشي نضب عاد ولا نشطراجي عندنا ولا نشطراجي، نقول لك ندبروا على شي بليصه، ولكن يا ربي. كواري والمش ما تياكلوش ولا تياكلوا، وعلاش جاي الحبس؟ واش كنطول؟ يقول لي كيعطيهم شي زبالو، شي البقايا ديال السردين، فهمتي؟ ماشي الحوت كواري. هو قال مسكين الحوت كواري باش فهمتي يدير الماء منين يدوز. فازك على برا هي نجي الحبس. اجي نقول لك انت وسمحوا لي الاخوان. ماشي مشكل، هانية. سامحوا لي. سامحني، سامحني. الجميع، والله. هاني هاني، غير سمير هو راه كنت كتضرب على شي على صليب راسي. الرجل. حتى نتوما كامل على راسي، داخل الوطن ولا خارج الوطن على راسي. وسمحي لي يا سميرة. هاني، ماشي بزاف. مشكل. والله يسهل. وزعما نكمل. راه ربي اللي عالم بيا وصافي، لان هاني، هاني. هادشي دايزة، دايزة، دايزة. الام ديالي المرة الجاية. مريضه الله وكذا، يشافيها. وهادشي اللي ما دارنيش معايا الحل، فهمتيني؟ وكنت ملي خرجت طلعت في تيك توك في واحد الوقيته وداير ال buzz، بطوني شي وحدين. واش هذا كان داير شي buzz في تيك توك؟ انا بعدا ما عرفتوش. كاتبين لنا الجوكر، البزناز، الخطير، التائب. كتبوا لنا في commentaire اخوت باش تشاروا شنو وقع ليه، انا راه ما عارفوش، راه اول فيديو غنشوفو فيه. اخوتي عرفتي راه نهدي. غنتفرقع. نهدي نهدي، انت صغير. اسمحوا الله لي يحسن. وصافي. انا مسامحك. قدروني. ماشي مشكل. والله الا نيالي. قدروني وحق الله. أما تقول وانا ديالك. والله لا راه بزاف. نيالي. وانا ما عمري في حياتي اقسم بالله العظيم ما شديت شي بنت من هنا ولا ماشي مشكل، نيالي، عادي. ودابا انا ما بيني وبينكم اخوتي، انا طالب شي وحده نتزوج بها، ودابا شديت هكا، دابا ما بقيتش غنتزوج. انتوما البنات، اللي بغات تتزوج، هذا خصوصا داك المريوله بابي، ديك عشيرة صاحبها، انتوما راه كيموتوا على هذا النوع هذا. راه قال لك بغى يتزوج، وراه صحاب اللي قال لك هو سمحوا لي دابا نشوف ما اخبارش هو هادشي. راه هواية عندهم، هذا احسن حاجة عنده هي شده من هنايا وي غادي بها في الطريق هكا. ياك قلت لك، ها شنو قلت لك؟ زيدي دخلي، هادشي اللي كيموتوا عليهم. ها كحل زيها. دابا كاع عندك اخوتي، اسمحوا لي، هضري لي معاهم اخوتي. صافي باغي يتزوج. ها بغا نتزوج. شنقتي لي والله. وهضري معاهم. شي حد راه لي اسمحوا لي. هضري معاهم. سمير. الرجل. والله الا بدون شعار. لا دنيا. هادشي علاش خايف انا على شوف راسي. انا سولت شي واحد لا لا يخلي ليا. لا انا سولت بدون زعما شعار. واش كنت كنتسناك تقول لي لا اختي عفا الله، واخا مثلا واخا ما يكونش عندي ما غاديش نضعف، حيت الشيطان تيغلبنا. ما الشيطان هو اللي غلبك دابا. دابا راه الشيطان راه هو اللي ولا حيت قلت لك انا وداديه، فهمتي؟ خلي وداديه. انا بالعكس، انا عزيز عليا. هادي ما انا عسكرة شوف حنايا انا بلا الجمهور كارمي. ديال الجيش عزيز عليا. بلا كارمي بلا كارمي. تاع الوداد، وتحية الرجاء والوداد والعسكر وكاع الفرق الوطنية. وصولو بيئة. شناهي؟ صولو بيئة. شناهي صولو بيئة؟ هي سولو بلا كارمي، ينوضوا مع الترا عسكري. بلا كارمي ديما عسكر ديما. يلا قول لي يا مهدي، اول مرة غادي دوز، غادي تدخل السجن. دخلت للسلا في 2016 شهر 12. شنو كانت التهمة؟ شوف، ما عندي التجار في الاقراص المهلوسه والمخدرات والحيازه. وانت اخويا انت اصلا يعني حريف زعما في هادشي، علاش زعما قالت لك ديك الكلمة ديال واش باقي كتاجر، زعما درتي فيها راك انفعلتي وانت كتقول فيها بوجهك عا بغى يصلح، هو كان باغي يصلح معاها، فهمتي، تردد في اخر لحظه. والمشاركة في ذلك. هادشي لان المشاركه، لان شبكة واخا. حنا قبل منها ما كانت عندك حتى شي سابقه؟ كانت عندي في 2004 على سميتها، شديت في بن سينا على السرقه، انا وشي ثلاثة ديال، انا وجوج كنتي دراري. كتسرق، كتكريسي؟ ماشي ديك الساعه، القرقوب. القرقوبي، الحمراء. مشينا واحد المدرسه، وديك البنت انا عارفها وهي كتبغى تصاحب معايا. كريسي. وانا تنعمرها معاهم، هذا هو المشكل، تنعمر. كيفاش كنعرفها وكانت باغا تصاحب معايا؟ راه قلت لها، يلاه قلتها لكم، قلت لكم راه كيموتوا على هذا النوع هذا، غتلقى كيشدها من هنا ويهزها ويردخها وزيدي قدامي وعلاش انت هي، هذاك هو اللي باغا هي، هذا هو حلالي. عمرت تما بن سينا وهي واقفه، اقسم بالله نكذب عليكم ولا تزيد شي حاجة لهي، وصلنا لدارنا. برا. وتتعرفني وقالت لي مهدي فين؟ قلت لها تليفونك، بعثت لي التليفون ونهرب. هربت، دخلت الزنقه، في زنقه الاميرات مسدوده، شكون اللي كاين؟ المرود. وقفت هكا، تيبان لي جاية صافي، ضربت التليفون. عرفتي فين دخل؟ زنقة الاميرات كلها مخزن، هذا القصر ديال الاميرات. لا الله يتعالى. ولتاش صافي، جاو جات السيتيام قديمه. شحال تحكمتي؟ شدوني، داوني ومشيت للخولات، كان الوالد ديك الساعة حي. المهم عطاوني sursis. كانت اول مره؟ اول مرة عطاوني عامين sursis. واخا، مع ذلك ما تردعتيش، بقيتي الشيطان غالبك. حيت ديك الوقيته صافي الحمراء موجوده، الحمراء ديالها 4 دراهم، عندنا غير حدايا، عندك 20 درهم تتقدى طرف ديال 300 ريال قد هكا، 300 ريال قد هكا حبه ب4 دراهم، الكارو والنيبرو شحال؟ 25 درهم مقرقب ديال كلشي، والحمراء السخون ديال ديك الوقيته. كنتي متوقع غادي تاخذ 5 سنوات سجن؟ كيخرجوا على عباد الله، والله حتى كيخرجوا عليهم. دابا انت البديه كيفاش كانت عندك؟ كانت 4 دراهم قرقوبيه، ب4 دراهم شنو نشري؟ تشيبس ولا نشري قرقوبي؟ غنتقرقب، غنمشي نتقرقب اليوم المهم الدراري، هادشي اللي كان في الفيديو ديال اليوم. ما تنساش تخلي معاك like، شي commentaire زوين. نطلعوا الفيديو الجاي، تهلاو.